السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معنا في tutorial جديد على قناة Développeur Full Stack. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا la boucle الاخيرة اللي هي la boucle for each. شفنا ثلاثة الانواع ديال les boucles، اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا la boucle الرابعة اللي هي la boucle for each. اذا باش بلا ما نطول عليكم ندخلوا اولا نعطيكم ال syntaxe ديال la boucle for each وكذلك معاياش كتخدم. La boucle for each كتخدم مع les tableaux، يعني ال array. باش بلا ما نطول عليكم نعطيكم ال syntaxe هي الاولى ومن بعد نشرحوها. La boucle for each قلنا كما قلنا كنخدم مع ال array. ال array باقي ما درتهمش حاليا، يعني بلا ما تركزوا معاهم، فقط شوفوا غير la boucle for each كيفاش كتخدم. ال array ان شاء الله غادي تجي في الفيديوهات الجايين. نبداو على بركة الله. ندير هنايا for each، كنديرو for each بحال هكا. هنا كنحلو الاقواس ونسدوهم، وسط الاقواس كنديرو ال variable ديالنا، هنا كنديرو as voilà، وهنا كيكون ال key. وهنايا في الطابلو، في الحالة اللي كان الطابلو ديالك داير فيه ال value كدير بحال هكا تساوي واكبر من، وهنا تدير ال value ديالك. هذه في الحالة فاش كتكون داير ال value في الطابلو. الا ما كانش ال value كتكتفي فقط بال key. هنايا غادي ندير les accolades وهنايا تندير الكود ديالي voilà بشكل عادي. هنا غنسد هاد commentaire ونديرو exemple. غادي نجي هنايا غنديكلاري مثلا variable غنسميه array، OK. هنا غادي نساوي وهنا غادي ندير array. هاد ال array هذا غنعطيه فقط ال key في الاول ومن بعد غندخلو ال value باش نفهمو كيفاش كيخدم هاد ال key وكيفاش كيخدم في الحالة اش كيكون ال value. عندنا هنايا بالنسبة لهاد ال variable شنو كنقول ليه هنا as key. اذا اش كنقول ليه؟ كنقول ليه غتشد لي هاد ال variable هذا ياك وغادي تحطو ليا في هاد ال key، يعني غادي تكوبي داكشي كامل اللي كاين في هاد ال variable وتحطو في ال key، وكل key كيكون عنده واحد ال value خاص به. اذا هنايا غادي نجي غادي ندير مثلا ال key هو 1 2 3. هذا الطابلو نعمرو باش ما بغيت 5، يمكن لك تعمرو يعني ب les types string ولا اي حاجة. هنا غادي ندير point virgule، هنايا غادي ندير for each. For each ال variable ديالي شنو هو هنايا؟ هو هذا اللي هو array، OK. وهنايا نحيدو هاد ال value ما بغيناش دابا. اذا array as key. بالنسبة لهاد ال key هذا، يعني هذا سميه اللي بغيتي، انا غنخليه key، سميه number، سميه اللي بغيتي ماشي مشكل، حيت فقط غير كتكوبي فيه هداك الشيء اللي كاين في ال variable. غادي نجي هنا غادي ندير echo وهنايا غادي ندير key، OK. عندك شي واحد يمشي يدير array، دير key حيت غتشد هداك الشيء هنا وتحطو هنا. اذا خصني ندير key وهنا ندير virgule وهنا ندير br باش يرجع ليا السطر. غنمشي دابا لل browser ديالي ندير actualiser، voilà هو جاب ليا كاع داكشي اللي كاين في الطابلو 1 2 3 4 5. دابا غنشوف الحالة فاش كيكون عندنا ال value. اذا ندير هنا اسماء مثلا، هاد الاسماء هادو غيوليو هما ال key وهاد الارقام غيوليو هما ال value، OK. اذا غادي ندير هنايا مثلا دريس ماشي، غادي يكون عنده ال value رقم 1، وعندي هنايا مثلا كريم غيكون عنده ال value رقم 2. هنايا غادي ندير مثلا حميد غادي يكون عنده رقم 3، ال value ديالو هو 3. وغادي يكون كذلك محمد غادي يكون ال value ديالو هو رقم 4. وهنا غادي يكون مثلا كمال غادي يكون ال value ديالو هو رقم 5. اذا الامور واضحة، كل key عنده value خاص به كما تشوفوا. اذا غادي نجي هنايا وغادي ندير بحال هكا، هنا غادي ندير value، انا غنسميه value، تسميه اللي بغيتي ماشي مشكل، سميه v، سميه اي حاجه، غنسميه value وغنمشي لل browser ديالي. اذا ال key غادي تبدل، غيولي هو الاسماء. ندير هنا actualiser، voilà ال key عندي ولا هو الاسماء كيف ما تتشوفوا. باش ن afficher ال value غادي ندير هنايا value، okay، غادي يجيب ليا ارقام، يعني ال value ديال كل اسم باش تشوفوا. بغيت ن afficher هم بجوج ما عنديش المشكل. اذا اشنو غادي ندير؟ غادي ندير value وهنا غادي ندير virgule، voilà، هنا غادي نحط ال key، okay. وهنايا شنو غادي ندير؟ غادي ندير سيدي هكا وغادي نحط هادوك، يعني بحال هكا نحطها، يعني chaque value عنده اسم، okay. ندير هنا واحد virgule هنايا، voilà. نمشي دابا لل browser ديالي، actualiser، voilà. اذا chaque value عنده اسم ديالو كيف ما تتشوفوا، يعني جبت ال key وجبت ال value au même temps، وكل واحد وال value ديالو الخاص به. اذا هذه هي la boucle foreach، يعني سهلة في الاستعمال ديالها في les tableaux، يعني سهلة بزاف ماشي شي حاجة صعيبة. حتى لهنا كيسالي هاد la vidéo. ما تنساوش ديروا الاشتراك في القناه، ما تنساوش كذلك تخليو لي التعاليق ديالكم سواء عبر الصفحة او عبر القناه، ما تنساوش ديروا j'aime وتشاركوا كذلك الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش توصل المعلومة. حنا مازال مستمرين في الدورة ديال لغة PHP. غادي نشوفوا ان شاء الله فيديو اخر، يعني في غدا ان شاء الله ولا وقت ما ساليش غادي ندير لكم فيديو اخر. حتى لهنا كيسالي هاد la vidéo، ونشوفكم ان شاء الله في la vidéo الجاي.